صار بالغاضرية يا خويا منين جاتني كل منية العلم والجود وجفوفك زوية أنا وانت الظفار وانت التجية خويا ما هالقوم هالدارت علي أنا يقل يا ابن والد حقك علي إلك يا حسين هزتني الحمية أنا أخويا من حين صوتك وصلي لجنبي عشان تحض مقطوع يدي أنا والموت أحس نزل بيا لجن خويا ارد اوصيك بوصية وياك تاخذ التحية لعد زينة بخت الهاي ثم إن الحسين عليه السلام أراد حمله إلى المخيم فأبى أبا الفضل العباس عليه السلام من الرجوع إلى الخيام والله بتشاي ونادى يا بعد العقل والروح أنا بتشاي ونادى يا بعد العقل والروح تخليني يا أخويا حسين مطروح أنا موت ولا أرد للخيم مجروح شلون أصدر وتعتبني النساوي قال أخويا الموت أهون يا أخويا من عتبين وأنا بالماي كلهن وعددين أنا من الدليل تعلمني شكلين تجي سكنة تقل الوعد جاوان ثم قال له أخي أبا عبد الله ضع فمك على فمي لتالي أتزود منك فإن الموت قد نزل فيك فوداعا يا أبا عبد الله فانحنى عليه الحسين يودعه وفاضت روحه الطاهرة وسيدار للخيام يجذب الونه والله لفان زين ابو سكنه يناشدنا ويا نجابنا وبينا يتوزم والله لفان زين ابو سكنه يناشدنا ويا نجابنا وبينا يتوزم ورجع الحسين عليه السلام إلى المخيم منكسرا حزينا معني الظهر باكيا يكفكف دموعه بكمل عن النساء وقد تدافعت الرجال على مخيمه فاستقبلته سكينة وسالته عن عمها فلم يتمالك الحسين عليه السلام حتى بكى واخبرها بمقتله فصرخت منادية وعماه وعباسا سمعتها
صارت الصارخة منادية واخا وعباسه قال يا سكنة على الشريعة طاح عمك انا يا ابويا يستحى ويعتذر منك جاب الماي رايد العطش كبديك وبنص الدرب شقوا لجوده عم مثيل رشق المطار بالنبل رشقه وضربه ما يشوف القوم خلوه يرمر عينه وراس بعرض قره ويما ظلته مقطعه يا زنوده عباس حاوى ولا عباس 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 ولا طاح اخوي على الشريعه واسفه وجفوفه قطيعه طاح اخوي على الشريعه واسفه وجفوفه قطيعه طاح اخوي على الشريعه واسفه وجفوفه قطيعه طعنا يا ابو الفضل بعدك والله اخويا شلون ضيعه طاح اخوي طعنا يا ابو الفضل بعدك والله اخويا شلون ضيعه طاح اخوي على الشريعه